السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا مهم جدا جدا بجد، فيديو هيعجبكم ان شاء الله، استفادوا منه كتير. عايزه اقول لكم النهارده الفيديو بتاعنا يخص البيض والفراخ البياضه، وهنجمع البيض مع بعض، وهقول لكم معلومه مهمه جدا باذن الله هتفيدكم كلكم. انا كنت طالعه النهارده بس عند الفراخ كده عشان ناويه على حاجه حلوه يعني هتفيدكم باذن الله. لكن قبل ما ندخل على محتوى الفيديو، اضغطوا لي لايكات كتير وشوفوا بقى البيضه اللي ماشيه دي، الفرخه اللي ماشيه دي ماشيه بتبيض على نفسها، وهي ماشيه اهي زي ما انتم شايفين كده. فحبيت اصور لكم المنظر. يعني نزلت بيضه بريشت، بصوا انتوا شايفين اهو، بيضه بريشت من غير قشر خالص. ماشيه كده يا عيني، وببص لقيتها بتطرح البيضه زي ما انتم شايفين كده، بتبيض على نفسها وهي ماشيه. النهارده باذن الله هقول لكم ايه علاج البيض البريشت، وازاي تزودي انتاج البيض عندك، وكمان عشان ما يبقاش عندك تكلفه وتشكي من التكلفه. ايه سبب البيضه البريشت اللي نزلت دي؟ هقول لكم في حاجتين بيبقوا سبب البيضه البريشت اللي نزلت دي. اول حاجه، يا اما الفرخه عندها نقص كالسيوم جامد، يا اما حاجه تانية، ان الفرخه يبقى عندها اسهال شديد. وده اللي انا عملته دلوقتي. الفرخه قدامكم اهي، مسكتها واتاكدت منها، بصوا حتى عريانه من ورا، لقيت ما عندهاش ما فيهاش اسهال خالص، يعني ما فيش اسهال خالص. لقيت فده يعتبر نقص كالسيوم. طالما ما فيش اسهال يبقى نقص كالسيوم، يا اما في ديوك كتير بتكسر الفراخ للبيض. طبعا ما فيش ديوك، ما عنديش ديوك كتير، يعني انا عندي عدد ديوك مناسب جدا لعدد الفراخ، فيبقى ده نقص كالسيوم. هعمل ايه انا بقى دلوقتي؟ هجيب الفرخه دي ولازم تتحقن حقن للكالسيوم، لازم احقنها حقن الكالسيوم. ليه بقى قلت حقن؟ ما قلتش علاج، ما قلتش برشام، ما قلتش دواء. بصوا، الحقن للكالسيوم اسرع واحسن نتيجه تاخديها منه. يعني ما ينفعش اقوم واخده جايبه بقى برشام كالسيوم وافضل اطحنه او ادقه في حاجه وانزله في الميه، او اجيب دواء وافضل ادوها في بقها، مش هيجيب معايا نتيجه فوريه. يعني هتفضل ممكن تفضل 10 ايام او 15 يوم لحد ما نتيجه الدواء تبدأ تشتغل، فتبدأ تبيض بيض مظبوط. فأنا في العشر أيام أو ال15 يوم دول أنا أولى بيهم طبعا. فقررت إن أنا أمسك الفرخة وأجيب لها كالسيوم وأحقنها النهاردة على طول. أولا أنا مش بتحصل عندي الحالات دي خالص، قليل جدا أما أشوف حالة زي كده، يعني بصراحة ما بيحصلش عندي حاجة زي كده خالص. تاني حاجة بقى، بصوا كان ابني بيصور، وطبعا تصويره وحش جدا، يعني سامحوني على الفيديو ده لان تصويره بجد طلع وحش جدا، وما شفتوش غير بعد ما اتصور ونزل وبنتجه كمان. فلقيت التصوير مش مظبوط بالمره، فكنت مضطره ان انزل لكم الفيديو عشان اقول لكم على شويه المعلومات دول. لو حصل عندك ولقيت الفراخ بتاعتك بتبيض بيض بريشت زي ما شفتوا كده بالظبط، تتاكدي من حاجتين: يا اما الفرخه بتاعتك عندها اسهال، وكتر الاسهال بيخلي العضله بتاعت الفرخه ما تقدرش تتحكم فيها، فتنزل البيضه بدون قشر، تنزلها زي ما انتوا شفتوا كده على طول. يا اما الفرخه عندها نقص كالسيوم، فنقص الكالسيوم بيعمل بيخلي الفرخه تبيض بيضه من غير قشر، او ما بربيش قشر الفرخه اصلا، لان القشور بتاعت الفرخه دي اساسا بتبقى كلها كالسيوم، لانها بتيجي من الكالسيوم او بتتكون من الكالسيوم في الجسم. حتى في ناس تلاقي قشور الفرخه بتاعها، قشور بيض الفرخه عندها سميك جدا، مش بيتكسر بسهوله يعني. ده اعرفي وقتها على طول ان الفرخه عندها كالسيوم زايد كمان. فاحنا نظبط نسبة الكالسيوم عشان البيضة بتاعت الفرخة ما تبقاش جامدة جدا، لان الجمودية دي برضو في حتة ان انتي ترقدي بطة او فرخة صعب جدا. لما الكتكوت بيكسر ما بيقدرش عليها، ما بيقدرش يكسر القشور بتاعتها كويس، فالموضوع ده بيبقى صعب برضو. هندخل بقى. طيب الناس اللي بتجيلي بقى في الكومنتات وتقول لي يا مدام هبه، انا عندي 30 فرخه ما بجيبش غير بيضه او بيضتين، عندي 50 فرخه ما بجيبش منهم غير 5 6 بيضات. انا بستغرب جدا على الاعداد الكبيره دي. اول حاجه لازم نعملها ان احنا نصفي
الفراخ بتاعتنا. يعني ايه اصفيها؟ انا اقوم عليها اقوم ادبحها كلها واريح دماغي؟ لا طبعا، ما ينفعش تذبحها كلها وتريح دماغك. اول حاجه هقوم على الفراخ كده اللي ملهاش لازمه ونمسكها كده ونذبحها. الفرخه اللي هي بص دول اوردر كده طالع لناس واخدينه صاحي كده، يعني ده واخدينه للبيض، فراخ بتبيض يعني، فراخ كويسه للبيض وانتاجها حلو جدا على فكره. وكمان واخدين جوز البط ده، وكانوا محتاجين بيض بلدي، فربنا كريم لقيت لهم شويه بيض بلدي اخدوا ده وده وده. طيب انا هصفيها ازاي او اعرف الفرخه اللي مش هتبيض ازاي؟ انا عملت فيديو بده قبل كده. الفرخه اللي مش هتبيض يا جماعه بيبقى عرفها طافي جدا، باهت جدا، باهت، ما بيبقاش احمر زي الفراخ. انتوا شايفين عرف الفراخ احمر ما شاء الله عامل ازاي؟ لا ده مش هيبقى العرف بتاعها مش احمر. وكمان الفرخه هتبقى يا اما تقيله جدا يا اما خفيفه جدا. تقيله جدا يعني فيها نسبه دهون عاليه، مش هتربيه عنقود بيض ومش هتبيض. خفيفه جدا معناها عندها نقص فيتامين جامد او نقص حديد ونقص حاجات كتير قوي عندها، مش هتبيض عشان عندها ضعف وعندها نقص في كل حاجه. الفرخه طارت وهي مربوطه على فكره، وجريت من السبت، وجوز تاني طار من جنب. طيب هعمل ايه؟ هستبعد الفرخه اللي وزنها تقيل جدا اللي هو بيعدي الكيلو 700، هقوم مستبعدها خالص. انا دلوقتي اصلا عماله بدبح في الفراخ اللي عندي عشان الدوره الصغيره اللي عندي، وكمان الفرخه اللي بلاقيها قافله ما بين العظم وبعضه. يعني انت لو عايزه تعرفي حتى لو مش عارفه من شكل بعد العلامات اللي هقولها وقلتها لك دي كلها، ممكن تمسكي الفرخة من ورا وتمسكي العظمتين بتوعها من ورا، في عظمتين بيبقوا في المؤخرة من ورا، امسكي العظمتين دول كده واضغطي عليهم. لو في فرق بين العظمة دي والعظمة دي صابعين من صباعك، اعرفي ان الفرخة بتاعتك بتبيض او هتبيض. والجلدة تبقى مرخية، مش مشدودة يعني، تبقى تحسها مرخية شوية كده مش مشدودة. دي بتبيض اصلا. لو فاتحة قراطين تبقى بتبيض اللي هم صابعين يعني. طيب انا لو مسكت فرخه ولقيت العظم ده ضيق جدا، يا دوب صابع واحد هو اللي داخل ما بين العظمتين كده، دي تبقى نظامها دي طبعا مش هتبيض دلوقتي خالص، يا اما كانت قاطعه وبتعبي عشان ترجع تبيض تاني، يا اما مش باضت اصلا او مش بتبيض بالمره. هصفي من ناحيه العظم كده لو انتي مش عايزه، مش عارفه في الشكل. انما لو في الشكل العرف باهت، العرف مش احمر زي الفراخ اللي قدامكم دي كده، الفرخه يا اما وزنها تقيل جدا، والتقيل جدا هتلاقي عرفها حلو عشان بتبقى هجين، فالعرف بتاعها بيبقى لونه احمر حتى لو للاكل مش للبيض. فوق الفرخه فوق الكيلو 700 او فوق الكيلو 800 دي هتبعها مش هخليها للبيض. كمان الفرخه اللي تحت الكيلو ربع برضه هتبعها مش هخليها للبيض، لانها مشاكلهم كتير جدا ومش ينفعوا اذا كان ده او ده. الفراخ الهجين يا جماعه في البيض مش قد كده، يعني انا هقول تاني الفراخ الهجين في البيض مش قد كده. اما الفراخ البلدي المشعر او الفيومي البيور حلوه جدا جدا في البيض، ما شاء الله بيبقى انتاجها حلو، انتاجها عالي. الفراخ البلدي الحر انتاجها حلو في البيض، لكن للاسف وزنها بيبقى قليل جدا جدا، ما بتنفعش يعني، الوزن بتاعها بيبقى حاجه صعبه ضعيفه جدا في الوزن. ف بتيجي تبيعها بعد كده بتحس ان انتي بترميها في الشارع، مش بتبيعها، ما بتجيبش فلوس اصلا. هتنقي الفراخ اللي انا قلت عليها دي، يا اما تبيعيها يا اما تذبحيها وتاكليها انت وولادك، انتوا اولى بها، بدل ما يقعدوا يعدوا عليكم اكل تقولي عندي 30 فرخه وعندي 40 فرخه ما بجيبش الا بيضه او بجيب بيضتين. فكل الكلام ده ملوش اي لازمه، انا احافظ على حاجتي واظبط الاكل بتاعهم. يا رب الفيديو يكون عجبكم النهارده، لو عجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه، اشوفكم فيديو